اليوم ترند ابو عطية. هذيك المرة ابو عطية فشلنا في الترند وما طلعش ذاك. ان شاء الله هالمرة يا ابو عطية ما تفشلنا. كل شو ترند ابو عطية؟ باكلكم بوب كورن بنكهات، عنده 8 نكهات. هذا ال box، ال box فيه 8 حبات، 18 دينار. شام توصيل لجميع انحاء المملكة. بامكانكم انكم تشتروا الحبة بدينارين، او بامكانكم تشتروه انتم المجموعة هاي كاملة الثمان حبات. ثمان حبات بيطلع اوفر. عندكم نكهة الموز، نكهة البرتقال، نكهة الكراميل، فواكه مشكلة، blueberry، شوكولاتة، نكهة التوفا. حادي بادي صلى بعدين orange. هاي الموز كبير على فكرة، كانت 398 سعر حراري. عجبني التغليف الصراحة، زاكي. موز الكناري نفسه طعمه دواء. لا انت دواء زاكي صفر. هاي تردش على مجعمصة والله طعمه ان شاء الله ما تطلع. يا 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 فرولياتي. حليب فراولة. حلاوته اقل من الموز. بعطيه 9. طيب خلينا شوكولاتة برتقال، برتقال، خلينا في الفواكه. ماشي يلا برتقال. يعني هيك شو استفدنا؟ ما بدي، حكيت لك تعالي ناخذ برتقال، ما بدي. blueberry. blueberry، يلا ماشي. زاكي. ارجيلك. مو حلو. لا اثنيناتهم نفس الجو، نفس الشيء، سواد نكهة. اثنيناتهم 9. بيت نكهة الفريز اللي هون انه عن جد بتحسيهاش اصلا، عن جد جاي بنكهة الفراولة. بما انه بالفواكه فغنجرب البرتقال. زي الموز. طعمه بروفن. صح. هو بروفن اكثر من المرندة. ايوه. بس بالنسبة لي هذا بتقبله، الموز ما تقبله. بعطيه 5. حرام عليكم. ما بحب طعم البروفن للاطفال. مش شرط اللي انا يعجبني يعجبكم، مو شرط انتم يعجبكم وانا يعجبني. هي التوفو في كراميل، في توفو. توفو هاي كراميل. طبعا أنا لازم اشم. لبس توفو الملبس اللي الكراميل. الكراميل اللي بيجي مدور في طعم حليب شوي. 10. جيبوه وانتم مغمضين. ابو عطية شو مالك حركات وبركات؟ شو هالمشروع الحلو يا ابو عطية؟ هاي الكراميل. طعم بوشار واضح وكراميل واضح. ايوه حكيم. بيشبه اللي انا بعمله بالدار. هاي اكثر، بس حبيت هاي اكثر. هاي حسيتها مميز نكهتها. مميزة. هاي نكهتها مميزة، ما ذقتها قبل هيك، بس هاي بالسينما. هاي مو حلو بالمرة. هدول 10. 10. إضافة التفاح. لا عن جد ما في طعم موز، ما في طعم. الفواكه لحال ممكن انكم تجيبوا هذه مشكل، وتجيبوا الاصناف اللي هي الشوكولاتة ريحته مش عارف كيف. نسكويك. نسكويك ما عجبني. لسه يعني في طعم نكهة مستفزة، في نكهة اخر شيء. زاكي. ما عجبني. My favorite هدول الاثنين فواكه هدول. ايش؟ I love you.